السلام عليكم، كيف الحال؟ شو بيعمل الشخص النرجسي لما يتخلى عنكم؟ سواء في فترة الصمت العقابي أو بفترة الإلقاء والتخلي أو حتى لما يستخدم معاكم تكتيك البريد كرامبينج اللي حكيت عنه بالفيديو السابق، بحيث مرة بكون حامي داخل العلاقة وبسأل عنك وبتواصل معك بشكل كبير، ومرة بكون بارد جدا وبتحس حالك إنك أنت مش بعلاقة بتاتا، سواء في علاقة عاطفية فعلية يعني بارتباط رسمي أو حتى بعلاقة في بدايتها. هاي الفترة بالتحديد شو قاعد بيعمل؟ يعني هل هو عمل الصمت العقابي يعني هيك بس؟ هل هو مثلا عمل إلقاء وتخلي بس عشان يسيبك، ولا في إشي معين قاعد بيعمله خلال هاي الفترة؟ بهذا الفيديو إن شاء الله راح أحكي لكم عن 4 أشياء ممكن يعملها الشخص النرجسي بالفترة اللي بتخلى فيها عنكم انتو. معاكم خليل يوسف، دعمونا بلايك والاشتراك في القناة، وكمان فعلوا زر الجرس، لأنه زي ما بلاحظ في الإحصاءات تبعت القناة مش كل المتابعين مفعلين زر الجرس. وحاليا خلينا نبلش. قبل ما أبلش أحكي لكم عن الأشياء اللي ممكن يعملها الشخص النرجسي لما يبتعد عنكم خلال العلاقة، بدي أحكي لكم ملحوظة بسيطة، واللي هي إنه إحنا ما بنقدر نجيب كل النرجسيين ونحطهم بقالب واحد ونحكي عنهم مثلا إنهم كلهم خونة أو كلهم متعددين العلاقات. فبدي إياك تكون حذر لما أحكي هاي الأشياء اللي بيعملها الشخص النرجسي لما يبتعد عنك، بإنك ما تطبق او تحكي انه والله النرجسي ابتعد عني عشان مثلا راح يخونني مع شخص اخر، لانه بعض النرجسيين مش خائنين، مثل ما ذكرت في فيديو لماذا النرجسي يخون. بعض الاخر ما بخون، بس هو بحاجة مستمرة للاعجاب، بحس حاله متفوق على الجميع وما الى اخره. عشان هيك خلينا نبلش باول اشي ممكن يعمله الشخص النرجسي. اول احتمال ممكن يعمله الشخص النرجسي بفترة الابتعاد عنك انه يكون موجود ضحية جديدة، وهو بحاجة لوقت عشان يعلقها فيه ويخليها تحت سيطرته. يعني فلنفرض انه انت والنرجسي كنتوا بعلاقة مع بعض، وكانت الفترة الاخيرة بينك وبينه نوعا ما طبيعية، فجأة بيوم من الايام عمل هو مشكلة وحملك تأنيب الضمير واشعارك بالذنب، وعمل لك صمت عقابي وابتعد عنك. ليش هاي عمل لك هاي الحركة وليش عمل لك صمت عقابي؟ كل هذا عشان يكسب وقت بحيث يكون لحاله، وانت ما تفكر انه بهاي الفترة ممكن يخونك، بحيث انه انت تشعر بالذنب، يا الله لو ما عملت هيك وما سويت هيك، وتحاول كمان تعطيه التزويد النرجسي، لكن هو راح يعمل لك بلوك وراح يستفيد من هذا الوقت سواء اسبوع، شهر، شهرين، بحيث انه يعلق الشخص اللي جديد فيه ويحصل من خلاله على التزويد النرجسي، او حتى يعمل له فترة اللوف بومبينج اللي انت اصلا مريت فيها. ممكن كمان انه ما يعمل لك لا صمت عقابي ولا يشعرك بالذنب ولا حتى يعمل مشكلة بالمرة. ممكن مرة واحدة يصير بارد ويتحجج لك انه والله انا علي شغل، لازم اسافر، لازم اروح، تصير تحكي انت معاه طيب شو مالك، شو في، بحكي لك لا ولا اشي، بس انا مشغول، اعطيني شوية وقت. فانت بتفكر انه فعلا هو مشغول او بمر بظروف نوعا ما يعني سيئة، لكن بهاي الوقت بكون قاعد بيستغله عشان يعلق على الضحية الجديدة. وممكن هذا الاسلوب اللي حكيت عنه بريد كرامبينج في الفيديو السابق يكون موجود في بداية العلاقات او حتى بالعلاقات الرسمية. ممكن انت تكون خاطب او متزوج وشريكك في الحياة قاعد بيعمل معك هذا الاسلوب عشان يكسب وقت ويعمل اشياء ثانية خارج العلاقة، ونوعا ما بتكون هي تعدد العلاقات. الاحتمال الثاني واللي هو العودة إلى علاقة سابقة، يعني ممكن يعمل لك صمت عقابي وإلقاء وتخلي لفترة أسبوع، 10 أيام، بس عشان يلف على العلاقات السابقة القديمة، بحيث إنه يضمنهم موجودين لإله، ويضمن كمان التعلق والإدمان تبعهم لإله، بحيث ممكن يلم هدايا، يلم تزويد نرجسي، يستغلهم جنسيا، ماديا وما إلى آخره. بعدين بعد هاي الفترة يرجع للعلاقة الرئيسية، يعني بحيث يخلي شعرة بين النرجسي وبين العلاقات السابقة، بحيث إنه ما تنقطع وما ينقطع عنه التزويد النرجسي من العلاقات يعني القديمة له. ومثل ما حكيت في المثال الأول، هو بتركك وبروح لعلاقة جديدة، فبعد شهر أو شهرين بترك العلاقة الجديدة وبرجع للعلاقة القديمة اللي هي أنت. وهذا هو الاحتمال الثاني. الاحتمال الثالث اللي بخلي الشخص النرجسي يبتعد عنكم ويعملكم إلقاء وتخلي، واللي هو إنه بده يتخلص من المسؤولية، يتهرب منها. شو هي المسؤولية؟ ممكن عيد ميلاد،
انه يجيب هدية فرضا، ممكن مسؤوليته في المنزل لأطفاله، لمصاريف البيت، ممكن بده يتهرب من العلاقة الحميمية معك، ممكن بده يتهرب من الالتزام بعلاقة جدية. كل هاي الشغلات راح احكي عنها امثلة. فلنفرض انه انت عيد ميلادك قرب وانت كنت مع الشخص النرجسي باخر فترة، يعني طبيعي، لكن لما عرف انه بعد اسبوع فرضا عيد ميلادك، فحاول بهاي الفترة انه يفتعل مشكلة عشان ما يجيب لك هدية. طبعا هو حدق انه ليش انا ادفع فلوس واجيب لك هدية؟ لا، انت دائما بتجيب لي هدايا، انا بس ما بدي اقدم لك اشي بالمرة. المثال حصل مع احد الاشخاص اللي كانوا يتواصلوا معي، بحيث حكى لي الرجل انه كنت بعلاقة مع شخصية نرجسية، امرأة نرجسية، وهي عرفت انه عيد ميلادي في الاسبوع القادم، فصارت تبعث لي صور انه تسألني عن هدايا معينة، بحيث انه تأملني انه هي فعلا راح تجيب لي هدية. لكن قبل عيد ميلادي بيوم او يومين عملت مشكلة وعملت له صمت عقابي امتد لمدة اسبوع، وبعد ما انتهى الصمت العقابي رجعت وما جابت له ولا اشي. ممكن في المثال الثاني خلينا نحكي انه الشخص النرجسي بده يتهرب من العلاقة الحميمية بينكم. يعني فلنفرض انتم متزوجين مع بعض، انت او انت بتطلب العلاقة الجنسية مع شريكك في الحياة، لكن هو عشان يتهرب من هذا الاشي ممكن يعمل لك صمت عقابي او يفتعل مشكلة ويحكي لك يا الله شو انك انت مثلا حامي او حامي، يعني مين اللي بده يتحملك، بحاول يحط الحق عليك عشان انت تشعر بالذنب ويتهرب من هاي المسؤولية. وفي احد الامثلة مثلا انه في مصروف بيت وفي اجار، في مصاريف للاولاد، ممكن المرأة تحمل حالها وتبتعد عن الزوج في فترة الضغط بحيث انه هو يصرف على الاطفال، يربيهم، يوصلهم مثلا على المنزل، يطعميهم، عشان هي ما تتحمل هاي المسؤولية. طبعا المرأة النرجسية، طبعا بحاول اذكر انا امثلة سواء للرجل النرجسي او الامرأة النرجسية عشان يكون في توازن، عشان ما كنا نحكي انه والله كل الرجال نرجسيين او كل الاناث نرجسيين. خلينا نروح للاحتمال الرابع. الاحتمال الرابع لانه يعمل لك صمت عقابي والقاء وتخلي، واللي هو الحصول على المزيد من التزويد النرجسي، والحصول على المزيد من الاعجاب والشعور بالعظمة. يعني ممكن بيوم من الايام الشخص النرجسي بعد شهر، شهرين، ثلاث من العلاقة شاف انه العلاقة يعني حلوة ما فيها مشاكل، ممكن هو بلسانه يحكي لك والله احنا زمان ما عملنا مشكلة، شو رأيك نعمل مشكلة؟ قاعد بلمح لك انه هو متعطش لإشي معين واللي هو التزويد النرجسي، وفعلا ما بمر اسبوع زمن ولا هو مفتعل مشكلة كبيرة كثير عشان يحصل على هذا التزويد. لأنه مثل ما بشرح بالفيديوهات اللي بحكي فيها عن النرجسية، النرجسي بيعيش على ردود أفعال سواء إيجابية أو سلبية، فلما يعمل مشكلة معك راح أنت تعطيه ردود أفعال سلبية وإيجابية. ردود الأفعال السلبية مثل إنك تسب، تغلط، تهين، هاي بتغذى عليها، بشعر إنه إشي كبير ومن خلالها بيخليك تشعر أنت بالذنب، ولما أنت تشعر بالذنب راح تعطيه ردود أفعال إيجابية، راح تصير تترجى فيه، راح تصير تعطيه هدايا، تحكي له عشان الله ارجع. وطبعا ممكن احد الاحتمالات انه هو بده هدية، فرضا بالفترة الماضية طلب منك تليفون غالي او يعني طلب منك قطعة ذهب اذا كانت امرأة، فانت حكيت لها والله ما بقدر، يعني ظروفي ما بتسمح في الوقت الحالي. فبعد فترة هي عملت هاي المشكلة وعملت لك صمت عقابي عشان تحصل من خلالك على الهدية اللي بدها اياها. يعني انت بالعقل وبالذوق انه فرضا كنت بتحب شخص وهذا الشخص كان طالب منك شغله وانت ما كنت قادر تجيب له اياها، المفروض يعذرك، لكن هي الامرأة النرجسية او الرجل النرجسي بيعمل مشكلة عشان انت تتذكر الموقف وتروح لحالك مثلا تدين فلوس وتجيب له الهدية وتحكي له خلص عشان الله، وهاي الهدية اللي كان انت نفسك فيها، هاي الايفون مثلا ال 13 بلس برو، او هاي سماعات الايفون خدهم، او هاي قطعة الذهب، بس عشان الله ارجع لي. ممكن ياخذ الهدية لانه انت راح تصر عليه ويغيب له يومين ثلاث ويرجع للعلاقة وما إلى آخره. يعني في أمثلة، يعني لو أضل من اليوم لبكرة أحكي لكم عن الأمثلة اللي بحصل من خلالها الشخص النرجسي على التزويد النرجسي ما بخلص، بس أنا حبيت أحكي لكم عن الأربع احتمالات اللي بيعملها الشخص النرجسي خلال فترة غيابه عنكم أو ليش بيعمل هاي الشغلات. وبدي منكم تكتبوا لي تحت في التعليقات إذا مريتوا بأحد الاحتمالات اللي ذكرتهم بهذا الفيديو. وطبعا في نهاية أو في شاشة النهاية راح أحط لكم مواضيع اللي ذكرتها خلال هذا الفيديو، لماذا النرجسي يخون، وكمان راح أحط لكم فيديو البريد كرامبينج واللي هو فتات الخبز عشان تتعرفوا عليه بشكل أكبر.
كنت معاكم خليل يوسف، بتمنى انكم تشيروا هذا الفيديو، تشاركوه لأصدقائكم على الفيسبوك، على الانستغرام، عشان توصل هاي المعلومات المهمة لأكبر عدد ممكن من الناس. وشكرا لكم. سلام.